أعزائي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا هذا الصاعقة وقاتل الحشرات. شنو العلة مالته؟ العلة مالته أنه تجي الذبانة تنتل تطيح جوا وشوية وتطير. يعني الظاهر الخلل وين بالصاعقة. الظاهر أنه فولتيته مو كافية لقتل الحشرات، بس راح نفتحه ونشوف، نشيكه ونشوف شنو الخلل اللي بيه. الآن فتحنا صاعق الحشرات ونشوف انه مركبي له صاعق تصنيع متكون من مكثف وقنطرة دايود فالظاهر يعني انه شحنته مو قوية. الآن راح اخلي له هذا الكرت. هذا الكرت ايضا تصنيع مصنعة، بس على غرار الاصلي اللي بيه نفس تصميم الاصلي، راح نركبه له ونشوف ان شاء الله. الآن قمت بتركيب كرت الصاعق مثل ما تشوفون، وراح أجربه قبل ما أشد. راح أخليه على الكهرباء مثل ما تشوفون. اشتغلت الشمعة. هاي الشمعة مراد لها تبديل شيشة، يعني بآخر مرحلة من حياتها. الآن راح أفصل الكهرباء وراح أشيك الصاعقة وبوسط دار نفيس مثل ما شفتوا. الآن أكو صعق وهسه راح أطبق الصاعق وهاي الخريطة راح أعرضها لكم. الخريطة اللي صنع بها الصاعق، اللي يريد يصنع، وأكو جاهز بالسوق. إذا تريد تجيب جاهز موجود، صاعق موجود، وحتى يشغل فلوسن بنفس الوقت. صاعق ويشغل الفلوسن يعني. وإذا تريد تصنعها هاي الخريطة موجودة قدامك. وإن شاء الله ألتقيكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.